السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة مزيان؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناة فريغوليز درب مينا. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا الانواع ديال الصبانات اللي عندنا الاكثريه في المغرب. نبداو بهذا النوع الاول، هو الاول هادو ديال الصبانات السينجل، كيكونوا فيهم غير جهه وحده. هادو كيستعملوهم بحال دابا هكا داكشي الملابس الداخليه ولا التقاشر ولا شي حوايج بحال دابا هكا ديال الدراري الصغار كيكونوا يلاه تولدوا باش ما يكونش فيهم حساسيه. عندنا بحال هاد الشكل هذا ديال لا مارك. هاد الماركة هادي ديال كنز فيها 2 الكيلو. هادي الماركة ديال كنز فيها 2 الكيلو. وعندنا الماركة هادي ديال دانوا، هادي فيها نشافة، فيها ديك السلة لداخل. هاد السلة هادي كيمكن لكم تنشفو فيها، كتحيد في الأول باش كيسخنو، من بعد من ديك الساعة فاش كيبغيو ينشفو الحوايج بحال دابا كيقسموهم على جوج، كيديرو هاد السلة هادي هنايا وكيخدموها عاوتاني باش تعصب. هادو مستعملين ولاني مازال نقيين. هادو الثمن ديالهم دايرين 6000 ريال، نص الثمن. هادي دانوا 2 كيلو ونص، وهاد كاين ديال هنايا فيها 2 كيلو. عندنا عاوتاني خوت هاد النوع هذا ديال السيمي اوتوماتيك، هادي كتكون فيها الجهه ديال الصابون والجهه ديال التعصير. هادي الجهه ديال الصابون هي هادي، والجهه ديال التنشاف هي هادي. هادي الماركه ديالها انوفا، فيها 9 الكيلو. هو الشكل ديالها. هادي الثمن ديالها 1500 درهم، 30000 ريال. كاين التوصيل لجميع المدن. ديك الساعه التوصيل على حسب المدينه، كل مدينه والثمن ديالها الترونسبور ولكن الثمن مناسب. هادي هي لا مارك ديالها انوفا، الريفيرونس ديالها. المهم طريقة الاستعمال وداكشي ما نوريوهمش ان شاء الله في هذا الفيديو. ديك الساعات من بعد باش ما يجيش الفيديو طويل، كل مرة ان شاء الله ندير لكم فيديو. الا عجبو هذا النوع ديال المحتوى تابونا معنا في لاشين وخلي لنا لايك ان شاء الله باش نزيدو نتشجعو نصورو فيديوهات واحد اخرين. كاين واحد النوع واحد اخر خوت بحال هادو الماكينات البلاستيكات الصغيرة هادي، هي كتكون طويلة، كتكون تقريبا جاية هكا فيها شي متر لارب ولا متر تقريبا، كتكون فيها متر لارب كل مرة على حسب القياس ديالهم. هادوك كيكونوا عاوتاني فيهم ديال التصبان، وكاين عاوتاني كتكون فيها النشاف، هادوك كيديروا تقريبا شي 1000 درهم ل 900 درهم. عندنا هاد عاوتاني الخوت ديال الصبانات، هادو كيسميوهم طوب لود. هادو عاد خرجوا هاد الشكالات، هادو شي 5 سنين ولا 6 سنين تقريبا. هادي ماركة ديالها جولد فيزيون، فيها 9 الكيلو ونص. البروغرامات ديالهم بحال اللي كتشوفوهم هنايا. هادوما البروغرامات ديالها، فيها البروغرام ديال رابيد، فيها التصبان بوحدو، التعصير بوحدو، التشلال بوحدو، كل حاجة بوحدها. هادي فيها 9 الكيلو ونص، هادي جديدة ما عمرها خدمات. هادي فيها واحد الضربة من اللور، هادي ناقصة الثمن. انا نوريكم الضربة اللي فيها. هادي في الترونسبورت خاص لهم عندها الضربة هادي هنايا، ما عندهاش علاقة بالخدمة هاديك ولا كتسلمها ولا شي حاجة. هادي الثمن ديالها بهاد الضربة هادي كتبقى ب 36000 ريال، وفيها 3 شهور ديال الكارونتي. والمحل كاين في فاس موفلوري في درب مينا. اللي ما عارفش المحل، حيت شحال الناس كيستلموا من درب مينا في كازا كيصنعوا عليا كيقولوا لي واش راك في كازا. المحل كاين في فاس، واللي بغى شي حاجة ان شاء الله راه كاين التوصيل. وعندنا النوع الاخر الخوت، هاد الماكينه هادي كتسمى ماكينه فرونطال، كتكون عندهم الباب هكا في الجنب في الوسط. هادي هي الباب ديالها، هادي جولد فيزيون فيها 8 كيلو. هي الديزاين ديالها داير تقريبا بحال ديال سامسونج، هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها كي داير. البروغرامات حتى هي تقريبا فيها بحال ديال سامسونج حتى هي. نحيد الفلاش باش يبان مزيان. فيها الرابيد، فيها ميكس ديال مخلط، فيها التعصير بوحدو، التشلال، فيها البروغرام حتى ديال ثلث ساعه 18 دقيقه. راه مبرونشي هاد الطون، شوفوا دابا. هاد البروغرام ديال ميكس فيه ساعه وثلث تقريبا. هذا رابيد هو ديال هذا فيه التصبار والتعصير والتشلال في 18 دقيقه. وكاين البروغرام ديال التعصير بوحدو فيه 11 دقيقه، هذا اللي هنايا هو فين في السبين كتبين هنايا، هو فيه 11 دقيقه. وكاين هذا فيه التشلال والتعصير فيه 16 دقيقه. الطومبور ديالها من الداخل. هذه الثمن التالي ديالها كتبقى هادي ب 1900 درهم، حتى هي فيها 3 شهور ديال الكارونتي. هادو ماشي جدادين، كنجيبهم من الشركه كيكونوا مازالين نقيين. هادو اللي بغى ان شاء الله شي حاجه مرحبا بها. هي نمرة التليفون نخليها لكم هنايا. اللي في فاس مرحبا به، راه المحل في موفلوري في درب مينا. واللي خارج فاس ديك الساعات ان شاء الله راه كاين التوصيل ديك الساعات. كاين الخوت هادي عاوتاني ديال جولد فيزيون 6 كيلو. هادي كتخب 1400 درهم، فيها 6 كيلو. حتى هي تقولوا مازال جديده، راه مازال بالميكا ديالها والله مازال ساير. هي ماشي جديده، هادو كنجيبهم مازالين نقيين من الشركه. انا كتكون الطومبور ديالها من الداخل، الطومبور ديالها اينوكس، فيها 6 كيلو. هادي كتخب 1400 درهم. ها هو البروغرام ديالها.
هي الرابيد فيها 15 دقيقة، وفيها ديال نص ساعة، وفيها ساعة إلا فيها تقريبا البروغرامات المزيانين تا هما، ماشي داكشي اللي كيبغيو العيالات، مكيكونش المدة ديال التصبان طويلة بزاف. كاين واحد الشكل واحد اخر كيكونوا كيسميوهم سبانات طوب، هذيك راه ما عنديش انا، ان شاء الله نوريها لكم في الفيديو ديك الساعات، نجيب شي تصويره من جوجل، هذوك كتكون عندهم الباب من الفوق. وكاينين خلاص الثلاجه حتى هما موجودين، حتى هما ماشي جدادين، حتى هما كنجيبهم من الشركه مازالين نقيين. 650 لتر، وهادي اللي حداها 550، وهادي اللي حداها 490 لتر، وهادي 100 لتر، هادو كلهم ماشي جدادين، كيكون فيهم تمام مزيان. حتى ان شاء الله تابوناو ان شاء الله في لاشين باش نوريكم الاثمنه كلشي، طريقة الاستعمال. كيقيلوا الحمد لله الخوت كيصونيو علينا في الواتساب ولا في النمرة كنشرحها لهم، الا حتى شي حاجة شي تساؤل ولا شي حاجة مرحبا به. الا عجبو الفيديو الخوت تابونا معنا في لاشين، ويبارطاجيو الفيديو ان شاء الله مع الاصدقاء والخوت باش يعمل فائدة. وشكرا على الدعم ديالكم، والسلام عليكم.